السلام عليكم. اذا غادي ندير واحد التمرين كان جاني اون فرونسي، فمزيان هكا اللي عنده شي تمرين مثلا في الاخر ندير في الديسكريبسيون، راه عندي النمره ديال الواتساب. كاين شي حاجه الانسان يصيفط لي شي اي تلميذ يصيفط لي، هيا نديرو ان شاء الله نتعاونوا عليه ونديرو. اذا غنبداو اون كونسيدير لي بوين ا الافصول ديالها 1 4 والارتوب 4، بي 5 موان 2، سي موان 5 13، يعني لابسيس 1 الافصول هو لابسيس والاردوني هو 4 الارتوب هو 4. دونك ديمونطري كو لي بوين سون اليني. ما معنى سون اليني؟ دونك اليني هي مستقيميه، دونك النقط مستقيميه. اليني هي مستقيميه. دونك غادي نبرهنوا اولا نبينوا بان لي بوين ا بي و سي بلا مستقيم. كي غادي نديرو اولا غادي نديرو واحد الخاصيه كنا درناها قبل. الا كان عندنا ا بي يساوي ك في سي دي، المتجهه ا بي تساوي ك في سي دي، يعني ان الحامل ديال المتجهه ا بي المستقيم ا بي يوازي المستقيم سي دي. دونك اذا كانت المتجهه ا بي هي متجهه موجهه للمستقيم ا بي، والسي دي هي المتجهه الموجهه للمستقيم سي دي، فان ا بي يوازي سي دي. دونك ناخذ لي دروات سون باراليل، ا بي و سي دي سون باراليل. دونك اذا كان عندنا ا بي يساوي ك فوا سي دي، واش كنقولوا؟ اذا دونك يعني ا بي يوازي و المتجهه ا بي و سي دي مستقيميتان مستقيمتان. دونك فرق ما بين مستقيميه ومستقيمتان. مستقيمتان هي كولينيير، دونك كولينيير، دونك كولينيير. دونك كولينيير هي مستقيمتان ولا مستقيميتان. هنا مستقيميه كتعني بان ا و بي و سي كيتوجدوا في نفس اليني، كيتوجدوا في نفس المستقيم. اذا قلنا بان ا بي تساوي ك دي، ا بي يساوي ا بي يساوي ك فور سي دي، يعني ا بي يوازي سي دي، و متجهه ا بي و سي دي مستقيمتان، يعني ا بي و سي دي سون دي فيكتور كولينيير. وشفنا واحد الخاصيه اخرى من هذه عاوتاني، اذا كان عندنا هاد ا بي يساوي ك سي دي، فان اذا كان عندنا ا بي متجهه ا بي عندها اكس يكغيك، الاردوني ديالها اكس واللابسيس اكس والاردوني يكغيك، و سي دي عندها الافصول ديالها اكس فتحه يكغيك فتحه متجهه، فان من هذه جوج خاصيات. اذا كان هذه الخاصيه الاولى هي هذه والجوجه نفس الخاصيه. دونك اذا كان عندنا هذه ا بي يساوي ك سي دي، وهذا الاخر ا بي عندها الافصول الارتوب، سي دي عندها الافصول، فان اكس فتحه يكغيك، اكس فتحه يكغيك ناقص يكغيك فتحه اكس تساوي صفر. اذا هذه خاصيه مهمه، وكنا ديجا درناها وبرهنا عليها وحسبنا درنا واحد التمرين بحال هذا الشكل هذا. دونك اكس فتحه يكغيك ناقص يكغيك فتحه اكس تساوي صفر. هنا غادي عندنا الخاصيه، غادي نمشيو نحلوا التمرين. دونك ا بي عطاونا الاحداثيات ديال ا و بي و سي، لي كوردوني ديال ا و بي و سي. ديمونطري كو لي بوين سون اليني، بين ان النقاط ا و بي و سي مستقيميه سون با ليني. دونك ما معنى ا بي و سي مستقيميه؟ ا بي و سي نقاط مستقيميه، يعني ان ا يوجد ك ينتمي الى ال، بحيث ا بي يساوي واحد العدد ك ينتمي الى ال في ا سي. الشرط الوحيد هو ا تكون مشتركه،
دونك الفرق ما بين هذه وهذه، دونك هنا ا مشتركه وهنا ا سي، دونك ا بي يساوي ك سي دي، وهنايا ا بي يساوي ك في ا سي، دونك هذا ا مشترك. الا بغينا نحلوا هذا الاخر باش ننطلقوا من هذه التمرين، دونك هنا عندنا ا بي يساوي ك سي. ما معنى ا بي يعني ان ا بي المستقيم ا بي يوازي مستقيم ا سي، مستقيم ا سي ماشي متجهه، مستقيم ا سي و ا بي متجهه ا بي و ا سي متجهتان مستقيمتان، حتى هما كيكونوا مستقيمتان، لان تحقق نفس الشرط ديال هذا، يعني كولينيير. شنو هي هذه حاله خاصه ديال هذه الخاصيه، هذه عندها نقطه مشتركه، دونك ا بي و سي مستقيمتان، يعني سون دي فيكتور كولينيير. وهنا سهله، الا عندنا ا بي يوازي ا سي، ما تنديروا هذا المستقيم ا بي، عندنا ا بي متجه ا بي، دونك المستقيم ا بي هو هذا. لان كنقولوا بالنسبه للمستقيمات متوازيه، ولكن بالنسبه للمتجهات ما كنقولوش متوازيه، مي مستقيمان ولا كولينيير. دونك بالنسبه للمستقيمات متوازيه، بالنسبه للمتجهات اما كنقولوا مستقيمان ولا كولينيير. اذا السي في غادي تكون، دونك السي ا سي، هاد ا بي خصو يكون يوازي ا سي. الا درنا النقطه سي هنا فماشي يكون يوازي، درنا النقطه سي هنا ما يكونش يوازي، دونك السي بسي فعليها تكون تنتمي الى مستقيم ا بي، يعني السي تنتمي الى مستقيم ا بي، وبالتالي ا بي و سي نقاط مستقيمين. دونك وصلنا لهذه، دونك بان ا بي و ا سي سون كولينيير. دونك هنايا الا كانوا هادو كولينيير، دونك ا بي و سي نقاط مستقيمين، يعني تنتمي الى نفس المستقيم، سون اليني. دونك هنا اليني، سون اليني. دونك حنا يعني وصلنا لان ا و بي و ا سي يعني متجهتان سون كولينيير، مستقيمتان ولا مستقيمان. دونك ا بي و ا سي هما متجهتان مستقيمتان ولا مستقيمان. اذا نمشيو للخاصيه الجوجه. الا كان عندنا ا بي و ا سي، ا بي و ا سي سون دي فيكتور كولينيير يعني مستقيمان، يعني الا كان عندنا غادي نحسبوا الاحداثيات ديال ا سي، لي كوردوني ديال ا سي، ونحسبوا لي كوردوني ديال ا بي، ونديروا هاد الخاصيه اكس فتحه في ايكغيك ناقص ايكغيك فتحه في اكس تساوي صفر. الا لقيناها تساوي صفر، اذا ا بي و سي يعني نقاط مستقيمين. اذا هذه حاله خاصه ديال هاد الخاصيه، حاله خاصه ديال هاد الخاصيه. اذا فقط خص يكون نقطه مشتركه ا. اذا هنايا نمسحو هنا، فنحسبوا دابا احداثيات المتجهه ا بي. دونك احداثيات المتجهه ا بي، ونحسبوا احداثيات المتجهه ا سي، ونديروا الاخر الطرح ونشوفوا واش تساوي صفر. اذا نحسبوا الاحداثيات المتجهه، دونك ا بي، دونك الاحداثيه ديالها هي اكس بي ناقص اكس ا، اكس بي اللي هي واحد، اكس بي اللي هي 5، دونك 5 ناقص اكس ا اللي هو واحد، والأورتو هو إكغيك بي ناقص جوج، والأورتو ديال
هو 4 وناقص 4. دونك تساوي 5 ناقص 4 1 هي 4 وناقص 2 ناقص 4 هي ناقص 6. إذا إحداثية A B هي 4 ناقص 6. Les coordonnées de AB c'est 4 moins 6. L'abscisse 4, l'ordonnée moins 6. نمشيو المتجهة AC. عندنا AB وعندنا AC. دونك AC المتجهة AC الإحداثية ديالها XC اللي عندنا ناقص 5 ناقص XA اللي عندنا 1 ثم YC اللي هي 13 ناقص YA اللي هي 4. إذا ما ننساوش الإحداثية ديال AB هي XB ناقص XA YB ناقص YA. هذه هي اللي حنا نطبقو هنا. دونك AC تساوي ناقص 5 ناقص 1 هي ناقص 6 13 ناقص 4 هي 9. دونك 9 ناقص 6 9. إذا غادي نشوفو عندنا AB الإحداثية ديالها هي هذه و AC عندها الإحداثية. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو إكس ديال AB XAB ناقص XAC. دونك 4 في ناقص 6 4 في 9 هذه فهذه يعني الأفصول في الأرتو في 9 ناقص الأرتو اللي هو ناقص 6 في ناقص 6 تساوي. إذا 4 في 9 36 6 32 36 ناقص 6 في ناقص 6 هي زائد 6 في 6 36. دونك 6 32 تساوي الصفر. إذا برهنا بأن هذا الأفصول الإحداثية ديال AB والإحداثية ديال AC درنا لهم ديك العملية الخاصية التالية لقينا تساوي الصفر. وبالتالي دونك نقدروا نديرو ما نديروش ديريكت مستقيمية ولكن نديرو مثلا AB و AC مستقيمتان. وبما أن A مشتركة وبما أن A نقطة مشتركة فإن A B و C مستقيمية نقط مستقيمية. إذا احنا برهنا بأن A و C و AB مستقيم يعني كولينيير. وبما أن A عندهم نقطة مشتركة AB و C عندها نقطة مشتركة فإن A B و C مستقيمية نقط مستقيمية sont alignés. دونك هذا هو التمرين وإلى اللقاء.